صوت؟ شو كسرت؟ انت اللي كسرته؟ والله ما في انا. انت شت الكورة وكسرت الليل؟ والله ما في انا. منو كسر الليل؟ ما في معلومة رباب. منو؟ ما في معلوم كلام انا. اشوف. من وين نجيب هذا اكل ارباب؟ مسوين عروض على الاكلات الهندية في application طلبات وخصومات من 20 الى 40%. بس اكل حلو مثلا. منو كسر الليت وعقبها تاكل؟ ما في معلوم كسر ليت. ايه ما في معلوم. انت فكر ولد مال انت هو بس كسر هذا ليت؟ ممكن ستة ليت هو كسر، بس ماما كلام ما خبر بابا يصير صلح. معلوم قبل 3 يوم ماما شو كسر؟ جيب ورقة قلم سجل. 1.